السلام عليكم اخواني اخواتي، معكم معلم زهير. انا رجعت لكم ان شاء الله في هذا الجزء الثاني ديال الفيديو ديال الوردة المشوكة بالعقيق، يعني اللي كنا صوبنا. غادي نوريكم الطريقة كيفاش تصوبوا الورقة ديالها او اوراق. يعني انا غادي ندير لكم ورقة، يعني غنطبقها انا وياكم، وانتوما الشكل ديال الرسمة اللي غتكونوا خادمين يعني غادي تخدموا فيها داكشي اللي بغيتو في الاختيارات ديالكم. ماشي مشكل. دابا غادي نبداو على بركة الله. كنشدو يعني القيطان اللي عندنا بحال هكا. مثلا انا هاني مطراسي هاد الوريقة بحال هاد الشكل، شفتوها؟ انا مطراسيها يعني في جنب الوردة كمثال. نوريكم دابا كيفاش غادي تخدموا يعني الشكل ديال الورقة ديال الوردة. غادي نجيبو يعني القيطان ديالنا، انا طويتو على جوج، يعني شديتو طويتو في المنتصف. غادي نجيو المنتصف ديالو، غادي نحطوه على الراس ديال الوريقة ديالنا بحال هاد الشكل. نوريكم. غادي ندير الابرة والخيط بعدا هنايا في الراس كما كتلاحظوا، خرجها هنا في الوسط بعدا باش نشد القيطان ديالي في المنتصف، يعني بحال هكا نشدو بغريزة، غير نشد غير خيوط السقل شوية ونحكمو، يعني غير باش نركزو نثبتو يعني في منتصف الورقة. دابا شنو غادي ندير؟ غنجي لهنا نخرج الغرزة الثانية، نخرجها هنايا يعني في جنب القيطان من الداخل بحال هكا. غادي ناخد عقيقة غادي نرجعها عاوتاني هنايا. هانتوما لاحظتو راني بديت دابا كنخدم الورقة ديالي. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نجمع يعني القيطان هنا من تحت يعني العقيقة، غادي نجمعهم مزيان في الوسط بجوج بيهم، وغادي نشدهم بغريزة بحال هكا، نشدهم مع بعضياتهم ومع الثوب بغريزة الأولى بحال هكا. دابا شنو غادي ندير؟ تبعوني مزيان وركزوا مزيان. غادي نطلع هاد الجنيب ديال القيطان بحال اللي كتلاحظوا، نطلعوه هكا. غادي نخرج عاوتاني الابرة والخيط يعني هنايا كيما درت في الراس ديال الوريقة، غادي ندير تما، غندير حبات العقيق ونردو ونطون تمايا في الجنيب ديالو. يعني غادي نبقى نثبت في الاول القيطان بالحبات ديال العقيق بحال هكا. غادي نجي عاوتاني الجهة المقابلة نفس الشيء، غادي ندير نفس الطريقة ونفس المسافة بحال هكا، شتو بحال هكا. غادي نخرج عاوتاني الخيط من التحت هنايا، غادي ندير حبات العقيق وغادي نردها تما، يعني غير داك الخويه ديال دائرة القيطان هاني كنثبتو، شتو. دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نرجع عاوتاني نفس الشيء، نرجع بالقيطان بحال هكا لهنا، نديرلو داك هكا هنايا، شتو كنهبط بحال اللي كنهبط دريجة دريجة يعني في الجناب ديال الورقة. نحاول بعدا هنايا نجبد القيطان حتى المنتصف ديال الورقة باش ما تجينيش يعني الخويه تما. وغادي نخرج عاوتاني هنايا الابرة بغريزة وندير عقيقة نردها هنايا. دابا نفس الشيء غادي ندير عاوتاني في هاد الجهة المقابلة
بعد عين غنركبو، غادي نشدو هاد الطرفين هادو اللي بقاو لنا كما كتلاحظوهم، غادي نديرو هكا، نجبدو واحد للوسط، غادي نجبدو واحد فوق منو كما كتلاحظو. شتو يعني بحال غادي نثبتهم فوق بعضياتهم بغرزة، يعني باش غادي نتهناو منهم باش نكملو الخدمة ديالنا اللي بقات لنا. هانتوما شتو شديتهم مع بعضياتهم ونردهم نيت في نفس البلاصة تما باش نثبتوهم. هانتوما شتو يعني ثبتهم. دابا شنو غادي ندير دابا؟ كما قلنا نرجع بالقيطان عاوتاني لهنا نفس الشيء ونردو هكا بطريقة بسيطة. خصكم غير تركزوا وتنتبهوا وغتمشيو يعني في نفس العبار ديال هنا. هاد الوريقة هنايا هاد الجوج وهاد الجوج اللي من تحت منها، يعني غتبعو معايا نفس العبار باش يجيكم الشكل ديال الورقة شي حاجة زوينة، يجيكم يعني كل حاجة شادة العبار ديالها. غادي نشدوها هنا كذلك غرزة، وراح كنمشيو يعني في نفس يعني جنب التراساج ديال الورقة ديالنا. غادي نديرو غرزة هنا، هانتوما غادي نشدوها بعقيقة. دابا شنو فين نمشيو للوسط هنا باش نجمعو يعني هاد الطرفين عاوتاني ديال الكابل. ان الكابل اش درت لكم الطريقه، ان الكابل صعيب باش تخدم به وتبقى تقطع منه مثلا، يعني غادي يبقى يتسل. يعني المره الاولى ركبت هذيك، غنركب دابا هاد الجهه يعني باش تفهموا. بحال هكا غادي ندخل الخيط بهاد القنت، انه هو اللي غيكون لتحت وهذا نجرو فوق منه، يعني باش تجي الوريقه ديالي الوسط ديالها بحال المدفور بحال هكا. نردها عاوتاني في نفس البلاصه، غنغرزها. هانتو يعني تحاولوا يعني تدفعوا القيطان هنا باش ما يبقاش داك الخوا، يعني كتسدوه. دابا شنو غادي نديرو؟ صافي يعني بقات لنا دابا بحال هكا. غادي نديرو هنا حبة نشدو بها الورقة ديالنا، يعني كندير لكم خدمه ديال المعلمين، الصنعه ديال المعلمين، وكندير لكم اونطون ممزوجه مع هاد التنبات، وكنحاول نوصلها لكم بطريقه بسيطه وسهله باش يعني يكون بالامكان ديال اي وحده تخدمها لراسها يعني بكل بساطه، متلقاش صعوبه. هانتوما دابا انا غادي نشدها هنا بالعقيقه التاليه، غادي نوريكم كيفاش غادي يجي الشكل النهائي ديال الورقه. راني كنبت اونطون كنشد الوريقه ديالي بالغريزات، والقيطان ها هو باقي يعني كنخدم به يعني حتى كنسالي حتى النهايه. دابا كما كتلاحظوا هي الورقه ديالنا تسالات، ولكن عاد ما تسالاتش غنوريكم الغرزه التاليه. يعني غادي نشدو دابا هانتوما كما كتلاحظوا معايا، يعني غتجي هاد الشكل د الوسط بحال المدفور، كيجي هكا متراكب وحده عوينه على عوينه، يعني بحال هانتوما ركبنا هادي كانت لتحت وهادي الفوق، دابا رجعنا هادي الفوق وهادي لتحت، يعني كتجي كتعطي الشكل ديال الضفيره
مبغيتش نعمرها لكم كلها بالعقيق باش يجي الشكل ديالها، لانه سقم لي كيلمع باش يجي الشكل ديال القيطان يعني مدفور في الخدمة، يجي يعني شي حاجة زوينة. نتوما تلاحظوا يعني الشكل النهائي ديال الشكل كيجي متراكبين يعني بحال مدفورين هنايا، ما كيبانوش بانهم مشيتي وجيتي بهم في الخدمة. دابا هنايا شنو بقى لنا؟ غادي نجمعو الطرفين ديال الكابل، يعني لهنا لتحت الوردة، يعني هنايا غنوريكم واحد الطريقة كيفاش ديرو تبقاو تدفنو يعني الكابل. دابا انا نشدو هنا بغرزة يعني تحت الورقة التالي ديالها، نشدو بغرزة كما كتلاحظوا. غادي نوريكم الطريقة كيفاش تبقاو تدفنو الكابل في الثوب باش ما يبقاش يخرج يعني للجهة الخلفية ديال الثوب. من بعد تبقاو ترتقوه دابا راني شديتهم مثلا بداك الغرزات، ماشي رتقتهم كاع ولكن شديتهم بغرزات. غادي نخلي شويه شايط ونقطعهم بالمقص، نقطع الكابليات بجوج بالمقص. شنو غندير دابا؟ ناخد يعني الابره والخيط، غادي ندوبل الخيط. مثلا كنت كنديرو على واحد مدوبل يعني كيرجع على جوج، دابا غادي نديرو على جوج وغادي ندوبل في الابره يرجع على 4 باش تفهموا يعني الطريقه مزيان. كما الخيوط ديال الكاترفيل يعني الطراسم كيفاش كيتجبدوا يعني الطريقه كيفاش كيتجبدوا لتحت ديال الثوب باش كيترتقوا تحت الثوب. هكا كنوريكم الطريقه دابا كيفاش كيديروا القيطان كيجبدوه. دابا غادي نخرج الابره في التالي ديال القيطان فين بغيت نجبدو، نخرج الابره تما. الابره نخرجها ماشي من الجهه الماضيه، لا من العين ديالها اللي فيها الخيط بحال هكا. غادي نخرج الخيط، تابعوا معايا مزيان. غادي ناخد القيطان الاول وندخلو بحال هكا، شفتوا يعني كنشدو بالخيط والابره بحال هكا. غادي نبقى كندي الابره ونجيبها اللي في يدي هي والخيط باش تفهموا يعني. هذه الابره باش كنت كنرتق، هذا هو هذه هي الابره والخيط. كندير له هكا، ها هو جبدتو، لاحظتو مزيان راني جبدتو يعني للوراء. غادي ندير نفس الشيء للقيطان الثاني. القيطان الثاني عاوتاني غادي نخرج الابره من الجهه الاولى ديالها اللي فيها الخيط، غنخرجها هكا بحال شكل السريفه. غادي ندير فيها القيطان ديالي. يعني كاين بزاف ديال الاخوات ما كيعرفوش هاد الطريقه كيفاش يدفنوا القيطان في الخدمه. انا غنغتنم الفرصه ان شاء الله هاد النهار ونوريكم يعني الطريقه باش تستافدوا بها يعني وتبقاو تخدموها ديما. دابا كما قلنا يعني خلي هادي الابره والخيط باش نتخدم. دابا هادي هي باش غنصرف. كتبقاو غير تبقاو تمشيو هكا يعني نتوما كتجبدوا ومن طون كتبقاو تديو. ها هما خرجوا صافي، ها هما القيطانات بجوج خرجوا من تحت الثوب. دابا شنو كنديرو؟ كنمروا للخطوه ديال الترتاق، كنشدوهم بحال هكا، كنطيحوهم على الثوب بجوج بيهم مثلا، كنشدوهم ونبقاو نضربو فيهم هنا فين داخلين هنا. كنجمعوهم بعدا بالخيط والابره بجوج بيهم مزيان، ومن طون كنرتقوهم مع الثوب صافي يعني باش كيموتوا مع الثوب. كتوليو ديك الساعه الا قطعتوهم صافي ما كتخافوش منهم، يعني ما كيبقاوش في الوجه ديال الثوب. هانتوما
كنشدوهم بغراز بحال هكا. كتلويو الخيط على الإبرة بزاف المرات بحال هكا، ملي باش كتشدوهم هانتو صافي بحال هكا. وكتزيدو نتوما ترتقو اكتر، لان دابا غير كنوريكم الطريقه. انا اكتفيت يعني مادام غير يعني غير هادي غير شربطه ديال التعلام. هانتوما كيتدفنوا من الوجه ديالهم، من وجه الخدمه، وكيترتقوا ويعني وبهذا الشكل كنحصلوا على الورده والوريقه ديالنا. هانتوما كما كتلاحظوا. بصحتكم وراحتكم، وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. دائما جديد مع المعلم زهير. لا تنساوش بالنسبه للناس الجداد يابونيو في القناه ان شاء الله، ويتابعوني ويشاهدوا ديما الجديد معايا، ويضغطوا الجرس باش توصلوا ديما بالجديد، ويديروا جيم الفيديوهات ان شاء الله الى عجبوكم. يعني كنتمنى نكون عند حسن الظن الجميع بيا، ومرحبا بالجميع في القناة، وشكرا للجميع. مع السلامة.